السلام عليكم ريس. وعليكم السلام ورحمة الله. ريسنا يقولون اكو تدخل بالشأن العراقي. نرفض التدخل في شؤوننا الداخلية. عاشت ايدك ريسنا، الله يوفقك. الله لا يوفقنا. يلا اعصابك يلا مع السلامة. مع السلامة، لا حول ولا قوة إلا بالله. السفارة الأمريكية ببغداد نشرت بوست تدعو به السوداني لثلاث شغلات. أول شيء تسليم رواتب إقليم كردستان، ثاني شيء استمرار تصدير النفط التركي، والثالثة إلغاء قانون الحشد الشعبي. ولا نقف أمام صوت المرجفين. وفي سياق متصل تؤكد السفارة الأمريكية على ضرورة احترام سيادة العراق. بست أيها الإخوة الكرام. وربما سائل يتساءل شنو هاي المطالب؟ أول مطلب للسفارة هو موضوع رواتب الإقليم، اللي مسعود جاي يبيع النفط ويهربه وما يسلم شيء من الرواتب. فالسفارة الأمريكية تقول لازم حكومة بغداد هي تدفع هاي الرواتب. أما بخصوص موضوع النفط ويا تركيا والتصدير فحكومة بغداد ما يضرها أي شيء من هاي الاتفاقية إذا لغت. بس المتضرر الوحيد هو مسعود وتهريب النفط من كردستان. اما الحشد الشعبي فماكو داعي اقول لكم شنو موقفه من الوجود الامريكي وليش الامريكان ما يردون له قانون. نحن مطين دم. اي مراقب للوضع يشوف قد مسافه كلش كبيره بين بيانات الحكومه والواقع بخصوص السياده، وهذا انعكس على الراي الشعبي الرافض لكل التدخلات، يعني مو بس الامريكيه. نستنكر جميع التدخلات بجميع انواعها وجميع اشكالها ومن اي طرف كان. الناس ترفض التدخلات والحكومه ترفض التدخلات والتدخلات ترفض التدخلات والتدخلات مستمره. فش نسوي؟ نروح المجلس الامن. اعتبره انتهاكا بسيادة العراق. العراق استخدم كل الطرق السلميه وماكو نتيجه، فشنو رايكم نسوي مظاهره حتى نقاطع جمركال الايراني؟